وشنو دار امين؟ علاش بغيت تعتقلو commissaire؟ غول، ما كنتش نتوقع غادي نلقاك بهاد السرعة، ولكن راني حاير فيك، ما هربت ما ندسيت ما والو. واش ما تخافش بالعدالة؟ ما عندي ما نخبي وما عندي علاش نخاف، انا ديما في الواجهة، فيما مشيتو تلقاوني. خرجت بالسيلون بلا اذن، هادشي راه هروب من العدالة بداتها، وراه غادي تخلص على هادشي بثمن غالي. غير كون هاني السي امين. هروب؟ كيفاش هادي هروب؟ لا، انا خرجت بالارادة ديالي وكنت عارف انكم غادي تجيو عندي. ما عنديش وقت نضيعو معاك في النقاش، انت معتقل بتهمه الهروب من السيلون، والتحقيق في الشكاية ديال الوالد ديالك مازال جاري بها. شوف commissaire، ما نصحكش دير هاد الخطوة هادي، لانه هاد الشيء غادي يعقد الامور اكثر واكثر. اشنو راك تقول؟ الامور تعقد؟ راك انت اللي عقدتها. درك غادي تجي معنا للكوميساريه وغادي تبقى تما حتى يخرج القرار ديال القاضي ونقطع السطر. انا جاي هنا لسبب، وهاد السبب اهم باي شكاية واي سيلون، وما عنديش مشكل. ما عنديش وقت للقصص ديالك السي امين، اهم شيء اننا غادي نعتقلوك دابا. اجيو عنده اعتقلوه. شوف commissaire، كاين شي حوايج ما كتعرفهمش، وهاد الشيء اللي كديرو دابا غادي يكون عنده ثمن كبير. اسكت ولا غادي نرفع عليك تهمه اخرى. واش فهمتي شي حاجة من هاد الشيء اللي وقع؟ اسيد المدير، والله ما فهمت والو. سي امين كيفاش تشد وعلاش؟ انا براسي ما فهمت والو. جات امال بقى كيهضر معاها عادي، وموراها دخل ال commissaire. او مشكل كبير هذا يبان لي. ولكن سي امين راه مول l'hôtel وهو راجل tranquille، كيفاش يجيو البوليس يهزوه هكا؟ هذا راه شي حاجة اللي ماشي طبيعية. هادشي اللي حيرني، راه باين عليه شي حاجة ماشي هي هذيك. واش زعما عنده شي مشاكل مع شي حد كبير؟ ولا تكون زعما شي منافسه في ال business؟ يمكن، ولكن مدام امل حتى هي كانت باينة عليها ماشي هي هذيك فاش دخلات قبيلات. واش زعما كاين شي مشكل بيناتهم؟ راه يلا رجعت من السفر ديالها. ما عرفتش، ولكن هادشي راه غادي يدير لنا مشكل كبير في l'hôtel. سمعتي كيفاش كان ال commissaire يهضر معاه بحال شي مجرم خطير؟ راه سمعت، ولكن السي امين ما كيبانش عليه بحال هكاك. كيبان عليه راجل زعما عنده كلمته. عنده كلمته وعنده نفوذ كبير، هادشي اللي مخليني حاير. واش زعما شي قضية ديال المافيا بصح؟ راني سمعت شي هضره تدور عليه بلا خدام مع المافيا وداكشي ديال الغبرة. مافيا؟ يا ربي السلامة، واش بصح؟ ما عرفتش، ولكن هادشي اللي وقع راه ماشي عادي، خاصنا نديرو attention. دابا اهم حاجة عندنا هي ان الخدمة ديالنا ما توقفش. يلا ندخلو الزبائن ونكملوا الخدمة ديالنا عادي بحال اللي ما شفنا والو. واخا السي عبد اللطيف، الكلام ديالك على حق، نديوها في خدمتنا وهما الله يسهل عليهم. سي ال commissaire، بغيت نقول لك واحد الحاجة. شكون نتيا بعدا؟ ما عرفتنيش ولا؟ انا مرات امين. ايه مرحبا. كاين شي مشكل ولا؟ اكيد كاين مشكل، بغيت نرفع شكاية. شكاية ضد من؟ ضد الباين امين، سميتو دريس، هو السبب في هاد المشاكل كاملة. خطفوني من الدار ديالي من بعد ما امين جاه اتصال كنخرج، وخطفوني وخداوني لواحد البلاصة. انا هربت وبغيت نشكي به، لاني سمعت هادوك اللي تما سمعتهم يهضروا يقولوا دريس، يعني هو السبب. خطفك؟ او واش عندك شي دليل على هادشي اللي كتقوليه؟ عندي كل الدلائل. كنت محبوسة في واحد البلاصة اللي مجهولة، وكما قلت لك هو اللي مور هادشي كامل، هاد المشاكل اللي كتشوفها، بغى يدمر حياتي وحياه امين. ايوا غادي نديرو الشكاية وغادي نفتحو تحقيق في هاد القضية ضروري. بغيتكم تلقاوه، بغيتكم تحاسبوه على كل شيء اللي دارو، هذاك راه مجرم هذاك. واخا مدام، واخا غادي نديرو خدمتنا، ولكن هادشي راه غادي ياخذ شوية ديال الوقت. راكي عارفه هذاك السيد راه حتى هو معروف وما غاديش نقدروا نتعاملوا معاه بهذه السهولة هذه. ما عنديش مشكل، المهم العدالة تاخذ المجرى ديالها. امل، غدا غادي نرجع، سيري للدار وما تخرجيش، خليك عند خواتاتك حتى نجي. نهار كبير هذا لالا يزو. يا عجوزتي، الله الا دايرة ولات عندي العجوز. مرحبا بك، مرحبا بك، على رقبتها لالا. الا نورتي الدار غنبقى لا غير لك لالا، الا تقبلي بيا لا غير لك لالا. يا نهار كبير هذا. ها هي الحبيبة ديالي، العروسة ديالي الزينة. ها واش راكي لابسه؟ اللي واش تا اش راكي لابسه؟ الطابليه بنتي، البسي القفيطين ديالك وقعديه، كلشي رانا جبناه لك. البنات راه ما خلاو ما صافطولك بنتي، غير سمحي لهم، قالت لك اسيدي ما قدوش يجي. واه سعاد صبحت شي شوية عيانه، والله الا العينين ديالها محوطين، وزيد عليها راويه عاوتاني مشغولة، هذيك الصغيرة هذيك تبغي غير قعد ديك حويصال، وخوهم عاوتاني ملهوب، امل عاوتاني مجوجه، لا هي مع الخدمة ديالها. قالوا لك شي نهار غادي ان شاء الله نكونوا مساليين ونجيو نقعدوا معاك. ايه والحبيبه ديالي بنتي، مرحبا بك عند ولدي. يا معليش لالا يزو، معليش، يقرح ويشرح والله الا فوقاش ما جاو الدار دارهم. واش انا عاد نقول لهم؟ وانا راكي شتي، والله الا راني فرحانة بكم والحمد لله تزوجت انا يا ودر داري. ايوا لالا زيدي زيدي تقعدي، زيدي مرحبا بك، دار دارك. يزيد فضلك يا الحبيبة، يزيد فضلك. بغيت نزغرت ساعة ما قديت، واحد النهارات مشيت نزغرت بنتي. ايوا سيدي، والعمر ديالي بغات تخرج، الروح ديالي هاكا حسيتها خرجت. ايه الصحة مشات وكبرنا يا حسرة. كانت زغريته ديالي كنت نقلع بها الحارة. يا بنتي والله ما عندي القرجوم كاع لي زغرت، غير تسمحي لي. واه ايوا بنتي زيدي زيدي، وفوتي امك راها هنا ولا ما راهاش هنايا؟ ها هما جايين واحد شوية يكونوا هنا. زيد لالا زيد. العودة العودة يا اما يا اما يا اما، وش هادشي؟ يا سمعي سمعي الخبر. المختار شافوه الجيران غير بالسكوات، جاب العروسة في الليلة، حتى قالتها لي المخلوقه، قالت لك والله الا في الليل جابها لابسه الابيض دايرة الفورانه، قالت لك تقلي بالزين تشا، شافوها غير من بعيدة بصح، قال لك غير صغيرة يا حا. صافي يا بنيتي صافي، الورث مشى، ادورك تولد له يا الشفايه باش تشدي فيه وتحملي به. مشيتي تحملي بالشمايت، ايوا هاك قعدي، ها ما مشيتي لا هذا ولا هذا. الله بنيتي الا قال لك كي دايرة، يا روحي شوفي راه اجاو كلشي الضيف عندها كلشي راهم يقولوا، قال لك صبحت هكا تمسح في السراجم وهذا، واه يا بردي. ايه حوجي انا يا امي واش راكي تقولي يا بردي؟ لا وقيلا كان غير يجوق المختار. ايه يا امي يا بردي فين راها العروسة؟ يا با يا با، ارجعي ارجعي يا اما ارجعي، وقيلا رجلي غادي تشلو عاوتاني. ايه حوجي انا المختار تزوج عليا. بلا ما تعوقي، سيري سيري دقي بعدا وروحي تدخلي لدارك الخانزه وانتيا لاصقه فيا هنايا. امين كرهتيه وكلشي طلقي، علاش كي شاده فيه؟ ها ايه اما يا اما شحال ضيعت ديال الوقت معاه، اما يا الفقعه يا اما. واش غادي تمشي ولا ما غاديش تمشي؟ يا واه واه غادي نمشي يا بردي، غادي نمشي صافي سكتيني يا بردي سكتيني، غادي نمشي. يا المختار الغدار المختار المختار، يا حوجيانه تزوج كاع حوجيانه. يا رجعي بعدا نمشي نشوف شكون هادي. واه يا بردي وجدي لي وجدي لي داك الصاك ديالي، يا عمري لي الكسوة ديالي كاملة وديك الكروسه ديالي، راني عارفه عاوتاني غادي الرجلين ديالي عاوتاني غادي يرجنوا. في الساعة ما في الساعة حوجيانه زهريانه. يا واخا المنتوفه غير روحي غير روحي بعدا شوفي واش تواقع عاد وهضري. سي هشام شي حاجة ولا بغيت شي حاجة سير عند ال patron سولو. الشيماء والله الا البارح كان غير وسيم كان يبكي، ايوا بقى ماما ماما، قلت له واخا، قلت له غادي نجيب لك ماماك للدار. المهم بلاتي الا بغيتي تمشي تشوفيه فاش نكملوا الخدمة. واش بصح؟ ايه ولدي الحبيب راه يبكي عليا. واخا واخا صافي بلاتي نتلاقاو برا. واه كان يبكي وكل شيء. ايوا عمو يوسف كيسكتو او تشرالو كعارفه شرالو داك التخربيق عادو سكت. ايوا بلاتي غادي نمشي عنده نجبد له ودنيه، نقول له راه باباك غيتبقى مع باباك ديما، غادي نقول له ما تبقاش تبكي عليا. وقول لي امضرة شي جديد على يوسف وديك اللي خطبها؟ قلتي لي بقى معايا ديما. ايوا مهم، قلتي لي حق على يوسف وخطيبته. ما عرفتش، ما رانيش عارف الصراحة. ايوا كي داير باك وامك راهم مزيانين؟ زعما كيدابزوا ولا تصالحوا ولا؟ قول لي مور داك المشكل اللي زعما اللي درتو انايا. لا، كل واحد كيعرف اما غير الكوزينة من تكمل تخرج تمشي عند اختها، وبا راه كيعرفها عاوتاني مع ديلان تريت. ايوا كيما ديما كتعرفي الحياة ديالهم كي دايرة. ايوا صافي. ايوا واخا بلاتي نمشي. ايوا انت شي جديد ولا؟ مع طلقتني وكل شيء، لقيت شي وحده ولا مازال؟ انا واش طلقتك قانونيا ولا؟ راه طلقتك غير بفمي، يقدر في اي لحظة نردك شيماء، ديريها في بالك. راني عارفه، غير راني سولتك وصافي. المهم واخا بلاتي نتلاقاو. واخا. ها ما يا ما كرشي. بردي بردي وقيلا بوم زويه. الخلعة راويه، الخلعة غادي نمشي للطبيب. يا ربي يا ربي وش هاد الشيء؟ يا ربي. يلا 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 معايا راويه، مشي للطبيب وفوتو عند امال، انا عوريتك راني مشطونه بها. يا عمتي والله الا صفاريتي الوجه ديالك الله يستر، تقولي هكا دهنتي بالبنتوره الصفراء. والله عمتي الا وليتي كليمه صافي. واخا يلاه الاول الطبيب، واه عاد موراها نشوفو واش نديرو. قولي لوصال طلع تجيب كسوه، نشرتها البارح في العشية راها غادي تشوط بالشمس. بردي بردي ما قديتش. بردي قلبي مقلع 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 وكرشي توجعني. الله يستر تقول راني حامله. يا ربي السلامات يا ربي. يا عمتي عندك يكون عندك الراقد. ابو عبد الناصر بردي يا واه هكا تصرا وقيله قالوا هذوك الشارفات كتقولها لي حنا قالت كانوا عندي جوج ديال الراقدين. بردي يا بردي الفضيحة. عندي لالاك ماشي الراقد، نوضي من تم نوضي. يا ربي يا بردي مشى هادشي نغيز نغيز ويو ويو لا غير l'ambulance. بردي بردي بردي. ارجع يا عمتي لا غير الامل. والله الا خلعتيني عليك يا بردي. ديك العتوق فين راه ديال حسام؟ بردا هو يجي يجيب لنا الطاكسي ولا؟ واه صوني خويا يجيب على نسيت هو عنده الطاكسي. السلام عليكم، كي راكي دايرة اختي؟ ازيدي تدخلي، واش الجاره ولا؟ ايه ويلي على الجاره. ايه يا حوجي انا انا راه مرت المختار، انا مرت المختار. واه بردي هذه هي المراة اللي قالوا عليها زينة. ايه ويلي مشينتك والله الا انا زينة عليك. يا بعدي بالطريق بعدي، هزي هاد الصاك يلاه ودخليه. ايه مسكينه صحابك الدار دارك وحدك ولا؟ هاي هاي لكاه. واه يا المختار اللي تيق فيه غير شافني مشلوله يا مشى يجري يتزوج. واه يا بصح راني عارفه راني عارفه يا با تكون غير ديك مو ديك المصفاره العقيسه هي اللي تكون حرشاطو. هادشي علاش ولاو مزيانين مع بعضياتهم. واه هما كانوا معادين سنين وسنين. ايه يا وديه. واش انت يا مرات المختار؟ لا لا زيدي زيدي والله لا فرحتيني يا نهار كبير هذا. ازيدي الدخلة بردي الدار دارك. واه راه انا اللي ضيفه عندك ماشي انت اللي ضيفه عندي. ازيدي مرحبا بك. والله الا يضل يهضر عليك السي المختار يبقى عليا ملاك ملكه ملاك. والله الا عرفت بلا راكي عزيزه عليه. ايه حوجي انا هذه مالها وقيله قيلوله. ايه ويلي راها جمع عليها وهي تقول لي دخلي. ايه واه غادي ندخل قولي لي هكا. ايه يا حوجي واش مازال كتلعب هاد اللعبة؟ واش ما عندكش نيه انك تتعاون معنا؟ دابا انت هنا في الكوميساريه وما غاديش تخرج حتى نعرف شكون هذا اللي خرجك من السيلون. يلاه تكلم. commissaire، قبل ما نجاوبك على اي سؤال بغيت نطلب منك حاجة بسيطة. اشنو هي هاد الحاجة؟ قول. بغيتك تعطيني دليل واحد انني كنت انا في السيلون. كيفاش هادي ما كنتش في السيلون؟ ها راه البارح كنت تما، انا اللي جبتك بنفسي. نسيت ولا راك دير روحك ما فاهم والو؟ واش راك تلعب معايا ولا؟ commissaire، انا جاي هنا من لوطيل ديالي، انت جيت عندي تما وجبتني، ولكن كتقول بلا هربت من السيلون، واخا، خاصنا دليل مادي واحد. واش عندك شي صورة ليا وانا في السيلون؟ شي بصمة، شي دليل صغير؟ انت جايبني من لوطيل وكتهمني انني كنت في السيلون وهربت. واش هادشي سي commissaire؟ هادشي راه هادشي راه كيخلي كلامك مجرد اتهامات فارغة. شوف ال commissaire، انت هنا كتحاول تخدم مصالح الطرف الاخر على حسب العدالة وداكشي، وهذا راه خطأ وغلط كبير راك ديرو. سمع، راه حنا عندنا شهود وعندنا شكاية ديال الوالد ديالك، وهادشي كافي باش نخليك هنا للتحقيق. واش عندك شي شهود يقدروا يأكدوا انني كنت في السيلون، ولا عندك غير شهادة الوالد اللي هو اصلا مجرم وهارب ومحطوط عليه مذكرة بحث؟ جاوب. شوف commissaire، دابا راه الشكاية ديال امال مراتي هي اللي خاصكم تركزوا عليها، هي اللي خطفوها، ماشي انا اللي هربت من شي سيلون. باغي تضيع وقتك في العاب رخيصة ولا باغي تخدم العدالة بصح؟ انا هنا باش نعاونكم تلقاو دريس، ولكن الا كنتو باغيين تبقاو لاصقين في هاد الاتهامات الفارغة راه غادي نلقاه بوحدي وغادي نحاسبو بطريقتي، ومن بعد هذيك الساعة نشوفو شكون اللي غادي يخلص الثمن ديال هاد اللعبة. اشنو بغيت مني؟ ها شنو بغيت مني؟ بغيتكم تحيدوا من طريقي وتركزوا على المجرم الحقيقي. انا عندي شغلي الخاص وما بقاش عندي وقت نضيعو هنا. واخا هكاك ضروري نحبسوك 24 ساعة في السيلون، واخا هكاك سمعت، لانه الشكاية ديال الوالد ديالك مازال خدامة. يلا واخا ما عندناش شي دليل انك فعلا كنت في السيلون، ولكن غادي عاوتاني نحبسك مرة اخرى. دابا ما عنديش مشكل، غير حبسني معليش. سي ال commissaire، راني بغيت نشكي بدريس الاب ديال امين. امال سيري للدور، شكون جابك هنا؟ لا ما نمشيش، حتى نمشيو بجوج بينا. غادي نقول له انت ما عندك حتى شي علاقة بالمشكل. انا غادي نوقف معاك امين كما ديما كنت توقف معايا. امال واش ما راكيش تسمعي؟ قلت لك سيري يعني سيري، يلا. واخا راني غادية، تستاهل تبقى هنا. او مدام راني جاي ندير معاك التحقيق، جلسي برا استنى راني جاي. واخا commissaire. العزاز ديالي كملت لكم الحلقة ديال اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم، وما تنساونيش دائما اللايكات التعليقات وال partage. هذوك اللي ما كيديروليش ال like ما عرفتش علاش. الا كنتو باغيين فعلا هاد القناة تطلع ضروري من اللايكات ومن ال partage ومن التعليقات. كما قالت لكم خالتكم الشاعله، فرقوا الفيديو مع اللي يبغيكم واللي ما يبغيكم. يلا خواتاتي خليتكم على خير حتى حلقة جديدة ان شاء الله.